التحدي والمتعة ان اليوم. والفلوس والجوائز الكم. واخيرا next level كربلائي. طبعا اليوم راح نونسكم ونفوزكم، واكيد اول شيء راح نجربه البلياردو. لاعب البلياردو مو اي واحد. طبت مو شو تقول؟ نعطيهم جائزة؟ يلا. $50. قليل يسكنون. $100، يلا يستاهلون. $100. منو بطل العراق بالبلياردو؟ وبعدين انطلقنا الغرف الماستر. اعلى مواصفات بال PC بالعراق كله. وشي اكيد نبديها بال counter، واذا ملتم انت والربع عندهم غرفة السينما، راح تقدرون تاجروها وتقعدون ساعة ساعتين تلعبون وتتفرجون افلام براحتكم. بنفس المكان عندهم بلكونة هيك بيها نوعية ثانية من الحاسبات، اللي هي حاسبات ال elite، مجموعة تيمات يلعبون. هذا كلش عجبني. هذا مروان بالعصور الحجريه. اللي راح يعرف هاي الشخصية إلى $100. هاي مساحة ال play zone، مونوبولي ولعبة بغداد. وأكثر شيء مميز هو طاولة الشطرنج اللي عندهم، ووراها استلمنا حمودي.